صبحكم الله بالخير والعافية، تحياتي لكم ورجعت لكم بفيديو جديد. زبوناتنا، شعرك مطاط، شعرك تعبان من كثرة الأصباغ وما تقدرين تسوين التسريح لأن تخافين عليه وتريدين تعيدين الحيوية لشعرك. kit معالج يحتوي على شامبو ومادة المعالج اللي هي بها نسبة تسريح تقريبا 70% أو 60%، والمعالج مالته تقريبا بال50%، مع علبة بلسم. ثلاث قطع هذا يجي ال kit. طبعا هذا بيه حماية الأوبلكس الموبي، معالج فوري بنفس اليوم ينغسل وبدون كاوية، فقط شسوار. اللي شعرها تعبان وما يتحمل كاوية تستخدم هذا ال kit. طبعا هذا ال kit حاليا بعرض، سعر ال kit 15,000. هذا واحد. شعرك خشن أفريقي، كسرة قوية، خشونة الأصباغ، يتحمل التسريح، هذا ال kit من شركة برايم البرازيلية الأصلية. طبعا هذا ال kit للشعر الخشن وليس المطاط، يعني اللي يتحمل تسريح. هذا هم يحتوي على شامبو قبل التسريح مع المادة 100 مل مع البلسم. هذا ال kit حاليا أيضا عرض خاص ب15,000. تحياتي لكم، سمير أبو فاطمة، cosmetic عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لأزياء العرائس، داخل فرع أمير الخياطة بالجبال. وأذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 2561 3888. اللي أرجو منكم like للفيديو ورفعوا لنا، أكون ممنون. تحياتي لكم.